السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما وعدتكم بحاجات جديدة إن شاء الله. النهاردة معانا حاجة جديدة هنعملها، بيتزا فواكه البحر. ودي المكونات بتاعتها زي ما حضراتكم شايفين كده. ده جندوفلي، جمبري وسبيت، زيتون، شبت، بصلاية مفرومة، طماطم، فلفل حراق، فلفل الوان احمر واصفر واخضر كوبي، وهنا جبنه موتزاريلا، وهنا جبنه شيدر. في ناس بتفضل ان هي تعمل الجبنه الموتزاريلا وما بتحطش الجبنه الشيدر، بس انا بالنسبه لي الجبنه الشيدر بتدي طعم جميل قوي قوي للبيتزا. وهنا معانا بقى معانا الفلفل ابيض، معانا شطه، معانا ملح، معانا زعتر، معانا جوز الطيب هنا زي ما انتم شايفين هنا في الطبق. وهنا طبعا العجينه، عجينه البيتزا هنعملها احنا بنحط عليها كوبايتين دقيق. طبعا المقادير بتاعتها كوبايتين دقيق، رشه ملح، معلقه سكر، معلقه زيت. حطينا الميه الدافيه، هي الخميره بتحتاج ميه دافيه. بنحط الخميره شويه صغيرين يعني مش ياما قوي كده. وبنعجن عجينه البيتزا زي ما انتم شايفين كده معانا. وطبعا في بقى الجندوفلي دوت بياخد نص سلقه، والسبيت بيتسلق برضو نص سلقه وبيتقطع رفيع، والجندوفلي بيتخلى. الجمبري بس اللي ما بنسلقوش. ودلوقتي العجينه عجنتها كده زي ما انتم شايفين. دي كده عجينه البيتزا، وانا هسيبها بقى ايه يعني نص ساعه، من تلت ساعه لنص ساعه بسيبها ايه تخمر شويه. وبعد كده هسلق الجندوفلي زي ما قلت لكم والسبيت، وهقطعه وهخلي الجندوفلي، وهنيجي بقى ايه نكمل ان شاء الله الشغل مع بعض على طول. ورجعنا لكم تاني ودلوقتي طبعا العجينه الحمد لله خمرت زي ما انتم شايفين كده. العجينه بعد ما بتخمر بتبقى شكلها كده. واحنا هنا خلطنا الطماطم مع الفلفل الاخضر مع الشبت مع البصلايه المفرومه، وهنحط برضو عليها وهنحط هنا الفلفل الالوان برضو، وهنديها شويه ملح، شويه فلفل ابيض، لان الحباش كله هيبقى في اكتر الحباش هيبقى في الجمبري والسبيط والجندوفلي. ادي بص التيب برضو. وبنقلب كل الحاجه دي كده مع بعض زي ما انتم شايفين كده. دي الخلطه اللي هتتحط في البيتزا. زي ما انتم شايفين كده معانا. بعد كده بنجيب العجينه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا عشان ايه ننشط العجينه لازم نمشي عليها بالنشابه زي ما انتم شايفين كده. عشان تطلع معانا هايشه شويه. زي ما انتم شايفين. وبنجيب الصينيه بنبقى احنا دهنين الصينيه ايه زيت. هناخد الفرشه كده، نقطه زيت كده في الصينيه عشان بس ايه
ما تلزقش، وتطلع برضو ايه يعني البيتزا تبقى من تحت كده ايه فيها نص قرمشه حلوه يعني. شايفين كده؟ ونساوي الأطراف العجينة الصينية. طبعا عشان نهوي العجينة لازم ايه برضو نجيب شوكة كده ونتقي زي ما شايفين كده. اللي احنا بنعمله بالشوكة ده بحيث ان احنا لو دهنا اي حاجة العجينة تتشرب منها، وفي نفس الوقت العجينة تبقى ايه تبقى طرية معانا. زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده. تمام. دلوقتي هناخد كاتشب ندهن بيه وش العجينة زي ما انتم شايفين كده معانا. كده احنا دهنا العجينة كاتشب. تمام. زي ما انتم شايفين كده بالمنظر دوت. بنبتدي بقى نحط الخلطة بتاعتنا. طبعا في ناس بتفضل ان هي تعملها مش حامية، يبقى ايه ما تضيفش الفلفل الحراق وخليها على الفلفل الكوبي بس الالوان. كده احنا خدنا الخلطة بتاعتنا وفردناها في قلب البيتزا. ويعني الى حد ما لما نيجي نفرد الخلطة في البيتزا نخلي فيه عند الحتة الأخيرة اللي على حواف البيتزا ما نجيبش الخلطة ناحيتها، يعني كده ايه نخلي ايه الخلطة معظمها دايرة في النص كده. زي ما انتم شايفين كده. دي كده احنا حطينا الخلطة بتاعتنا. بنحط رشة جبنة بس موتزاريلا كده على الوش كده، حاجة بسيطة يعني، وجبنة شيدر برضو بحيث ان كل حاجة تبقى الجبنة طيباها، لان الجبنة اساسا ما بتتحطش الا لما بتخش البيتزا النار شوية، وقرب ما تيجي تستوى بنحط الجبنة عشان الجبنة ما تنشفش البيتزا كده بالمنظر دوت. احنا هنا بقى ايه طبعا هنحط بهاراتنا وحاجتنا، الفلفل الابيض والملح وشطة، حاجة بسيطة، وجوز الطيب
وبنخلي الزعتر فوق وش البيتزا. الزعتر بنقلب كل الحاجة دي كلها كده، بنقلبها على بعض. ناخد الحاجة دي نبتدي نوزعها على البيتزا كده، هما متقلبين مع بعض كلهم زي ما حضراتكم شايفين كده. نبتدي نوزع زي ما حضراتكم شايفين. وعلى زيتون وكده البيتزا بتاعتنا بتبقى ايه، جاهزة على الدخول في الفرن. وبندخلها الفرن، وقبل ما بتطلع وقبل ما بتستوي 10 دقايق، وقبل ما بتستوي بنطلعها وبنرش عليها الجبنة من فوق الوش، وبنديها دقيقتين بس في النار، دقيقتين في النار بس. عشان قلت لكم هتخش النار 10 دقايق البيتزا، وبعد ال10 دقايق هنديها الجبنة، هنطلعها ونديها الجبنة بتاعتها، وندخلها النار تاني 5 دقايق الجبنة تسيح عليها، ونطلعها ونوريها لكم في الاخر عامله ازاي. ودي رشه الزعتر اللي انا قلت لكم عليها في الاخر، برش رشه الزعتر دي، وكده هي جاهزه على الدخول للنار. ورجعنا لكم تاني بعد ما طلعت البيتزا زي ما انتم شايفين كده معانا. بعد ما طلعت من الفرن بقت بالمنظر دوت، وبنقدم معاها طبعا الكاتشب، وكده منظرها كده. ولو عجبكم الفيديو، يا ريت تعملوا اشتراك للقناة ولايك وشير، وبدعمكم ان شاء الله القناة تستمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.